السلام عليكم، معكم هنودي اوسم، واهلا بكم يا اخوان في حلقه جديده من برنامجنا اللي ما له اسم. حلقه اليوم راح يكون ضيفنا ابو فله. ابو فله هو اكبر صانع محتوى العاب في الوطن العربي او في الشرق الاوسط، خلينا نقول. راح نتكلم معاه كيف كانت بدايه مسيرته، وتكلمنا معاه برضو عن الاعمال الخيريه اللي كان قاعد يسويها. برضو كنا نبي نعرف قصه المنافسه اللي كانت بينه وبين اليوتيوبر بندريتا. خلوكم مع الفيديو، لا تنسوا لايك وسبسكرايب. السلام عليكم يا اخوان، واهلا بكم في حلقه جديده من برنامجنا اللي ما له اسم. ضيفنا اليوم ثقيل جدا، ثقيل جدا. لا انت كنت بتسلم. خلاص سلم. حمست ادش الحين بالسلام. اي خلاص انا جاي، انت خربت الانترو، خلاص سلم. على هذا السلام عليكم يا جماعه. عليكم السلام. ضيوف شرف لهنودي اوسم الاسطوره. طبعا يا اخوان معنا اليوم اقوى صانع محتوى العاب في الوطن العربي. من ثقله يا اخوان، بغيت يعني اشيله بيدي يعني عشان اجيبه في الحلقه. نقول لك من كثر ما هو ثقيل على البرنامج. لا ايش دعوه يا اخي، ترى من كلمتني سيده قلت لي الشرف وجيتك. لا تحسسني كذا ثقيل وطولت عليك. لا يعني لا قصدي انه ثقيل اسمك. لا مو لا ما بين انا اسف. طيب ندخل في الموضوع على طول. ابغاك تقول لي الان بدايتك الفعليه متى كانت؟ اول ما فعلا كذا خلاص كذا صملت في اليوتيوب، عارف؟ مو في بدايات كثير لليوتيوبرز، فاهم؟ البدايه اللي تبدا وتكنسل وما ادري. ابغاك تقول لي بدايتك الفعليه، فاهم؟ اللي دعست الفعليه باليوتيوب. يب بدايتي الفعليه كانت يا طويل العمر عام 2018. بدايه 2018. حلو. هذا الكلام تعجبني. اواخر في 17 بدايه 2018. اول ما تعرف انت هنودي، هنا كانت بدايه فورتنايت يا اوف. كان فورتنايت بعزه. صرت انزل فورتنايت كثير. طبعا قبل كنت انزل العاب بس مثل باتل فيلد والعاب ثانيه، بس فورتنايت صراحه يعني اعترف كلمه الحق تقال يعني. فورتنايت كانت من الالعاب اللي طلعتني بشكل قوي. صرت انزل فورتنايت بشكل مجنون الين استمريت بعدين تعرفت على لعبه ببجي، بعدين تعرفت على العاب كثيره الين صرت ما انا فيه الان يعني. يا سلام تعجبني، لانه فورتنايت ترى طلعت يوتيوبرز مره كثير يعني حوالين العالم، مو بس عرب يعني، فاهم؟ يعني نينجا تيفو الشباب، فاهم؟ كلهم فاهم. صحيح طلعت ناس ما يستاهلون مثل نينجا. ليه المفروض لا يكون في منافسه ولا شيء؟ كان ارسل له دعاوي ما يقبل انه يدخل معي اللوبي عشان اجي. يا رجال منوب. امس انا سرقت في بطوله وجلدت اللي فيها. عوافي ما نتكلم عن الموضوع. 3 مليون ما ادري ايش اسمه. بوقا. تعبان. لا تعبان. لا تعبان سيء. بس انا صراحه يعني انا اول مره شفتك شفت واحد من اخواني كان ناشر المقطع حقك في الستوري، كان مو مشهور، كان يتابعك هو. نزلك وانت تلعب ببجي. شفت لك لقطه وانت قاعد تلعب، وفجاه خلصت من الجيم ورحت على تطبيق ثاني، فاهم؟ وقاعد تصرخ. انا ضحكتني اللقطه صراحه ذيك. ضحكتني ذيك اللقطه. لما دخلت ببرنامج الملابس ما ادري شو اسمه. يب نمشي نور عليك. افتكر اللقطه. يب وربي ضحكتني. الصوت اللي طلع اسطوري. اقول له غريب الموضوع، فاهم؟ اللي كان مندمج في الجيم فجاه دخل نمشي. ايش فيه؟ واحاول اطلع احاول اطلع ومره ثانيه ادخل برنامج بدي شلون. ضعت يا رجل من الصدمه يا اخي. قدامي لاعب ومركز، وانا المشكله الشيء اللي خلاني ادخل، تعرف التنبيهات تيجي من فوق الجوال كذا، فانا اللي استخدمها يده وحاطه الضغطات فوق. هذه كانت المشكله. وكثير واجهت المشكله هذه كثير صراحه كثير. حكيني انه كيف شعورك الان وانت اقوى صانع محتوى العاب في الوطن العربي. اباك تاخذ راحتك، اعطيني. والله شوف يعني اول شيء الحمد لله ما توقعت ابدا اني اوصل للمواصيل هذه بصراحه. شعوري جدا يعني انا مصدوم. هذا شعور المصدوم. وقاعد يعني احاول اني اقدم المحتوى اللي شوف المشاهد هو اللي وصلني للمكان اللي انا فيه حاليا، فاحاول دائما اقدم له المحتوى اللي يعجبه واللي يعني اخلي الشخص اللي يشوف مقاطع يقول هالشخص هذا يستاهل المكان اللي هو واصل له. طبعا مستحيل الكل 100% يتفق على الشيء هذا. يب اكيد اي احد اكيد حيقول لا، في احد ما يستاهل. بس يعني خذ راحتك يعني، ما عليك. اي اكيد، بس احاول اني دائما انا نفسيا احس اني قاعد اقدم واتعب على مقاطعي من ناحيه تصوير مونتاج وكل شيء، فعشان ارضي المشاهد. ومن ناحيه جوابا يعني على سؤالك، ناحيه الشعوريه مصدوم
والحمد لله يعني انا ما صار المكان هذا، وان طيب شاء الله حلو. قد المسؤوليه. ما تحس الجواب الالهي، الجواب اسطوري حسن والله يعني. طيب ثواني تفضل. ثواني، ما تحس انه في جمهور بعد فتره الناس كانوا يتابعوك من البدايه، مثلا خلينا نقول اول ما دعست من بدايه 2018 ولا حتى 2019، ما تحس في جمهور جاك بعد فتره قال اوه والله ابو فله تغير يا اخي ما صار زي زمان؟ طبيعي يب لان شيء طبيعي. يب لانه هاي تجي لاي يوتيوبر صراحه حرفيا، اي واحد قاعد يسوي اي محتوى. يب صادق هنودي، هذا السؤال لازم يجي عند اي يوتيوبر. انت تغيرت يا ابو فله مو مثل يا اخي، ما لازم الانسان يتغير. لا كيف كان تعاملك معاهم عشان الناس تستفيد؟ كيف كان تعامل اليوم؟ عطني وقت عشان افكر. خذ راحتك ثقيلة يا رجل، اسئلتك ثقيلة يا رجل. ترى سؤال ماني كاتبه حتى، بس قلت بس بشوف ايش تقول. كيف كان تعاملي للناس اللي قاعد يقولوا لي انت تغيرت؟ شوف السؤال لما يجيك واحد يقول لك الكلام هذا الصراحه يعني نفسيا انت راح تتألم لما واحد يقول لك انت تغيرت، لان تحس نفسك انك تغيرت بشكل أسوأ، بس يمكن انت تغيرت بشكل افضل. ترى المتابعه انت نفسيا، شوف انت نفسيا ارجع لمقاطعك القديمه، شوف شلون كان منتاجك، شوف شلون كان اسلوبك بالالقاء. اسلوبك مره يكون مختلف. اكيد انت لما تشوف نفسك، لما تشوف المقاطع القديمه بعدين تشوف المقاطع الجديده، ان المونتاج تطور، ان اسلوبك صار ابسط وافضل واحلى ومختصر وجميل ورائع وكل الكلام هذا. انت لما بعينك انت شايف التطور، وشايف خصوصا يعني اشياء طبيعيه لازم تصير، مو بس انت بنفسك تقول ان انا قاعد اتطور واخشى، تلاقي مشاهداتك طايحه، تلاقي دعمك طايح، تلاقي كل شيء محتواك رايح للقاع والقاع. هاي بالكويت يستخدمها قاع عادي. فلا لما تشوف ان انت شايف محتواك انه قاعد يتطور ونفس الوقت مشاهداتك قاعد ترتفع، دعمك قاعد يتطور دعمك قاعد انا قاعد تفهم علي صح؟ دعمك قاعد مالك انا فاهم عليك، انا ترى مره فاهم عليك، بس كمل اهم شيء ان اللبيبه من الاشاره يفهم، اهم شيء انك فاهم علي، فان الدعم قاعد يتطور وكل الدعم قاعد هذا، فانت بطريقك صح، انت طريقك صح. شوف لانه اللي بيقول لك انت تغيرت ممكن هو عجبته نوعيه من المقاطع انت كنت تسويها لفتره معينه، بعدين انت ما صرت تسويها لانه خلاص لقيت يعني ممكن انت مليت منها، هذا سبب من الاسباب. ممكن انت شفت شيء افضل منها، بس قاعد يجي يقول لك والله يا اخي انت تغيرت يا اخي، ما تسوي نفس المقاطع، شيء طبيعي. مثال لهالشيء هذا ولا قاطعك يا هنودي، مثال للشيء هذا مثلا فورتنايت قبل انا حللت امها، انا كنت انزل بشبه يومي فورتنايت لان كنت مستمتع، بس الان لو تدخل قناتي تشوف اخر مقطع فورتنايت يمكن قبل 3 أسابيع او اسبوعين او اكثر، واللي قبله 4 أسابيع. اللعبه بصراحه ما قاعد استمتع فيها. من حقك اذا انت ما انت مستمتع، من حقك مره انك ما تلعب دي اللعبه وما تصورها اصلا، او حتى نوعيه المقاطع اذا انت ما انت مستمتع انت قاعد تسويها، مره ابسط حقوقك، فاهم كذا؟ انت قاعد تسلك في المحتوى، تخيل تسوي فيديو عن شيء انت ما تحبه، فاهم كذا؟ قاعد تسلك، فاهم؟ فكيف تقدر تستمر اصلا في الموضوع ده؟ طيب بعيدا عن الالعاب، خلينا نرجع لليوتيوب. هل كان في بينك وبين اي يوتيوبر منافسه؟ بيني وبين اي يوتيوبر منافسه؟ يب منافسه يعني مثلا عدد المشتركين. فاهم عليك. شوف انا بصراحه بقول لك يا اليوتيوبرز دائما لما انا قليل ما اتواصل مع يوتيوبرز صراحه، مو شوفة النفس والعياذ بالله، ولكن لا شخص لعلي انطوائي ما ادري، ما ادخل مع اليوتيوبرز كثير. انا عن نفس الشيء ما ادخل مع يوتيوبرز كثير الا لو كانوا اخوياني، فاهم؟ وتعرفت عليهم معرفه شخصيه، غير كذا انا ما ادخل مع يوتيوبرز. يعني ارتحت له مثل ما ارتحت لك يا هنودي، عرفت كيف؟ الله حبيب الله يسعدك. ما عادي اقول ما نقع عندك؟ لا كان باري يقول ما نقع عادي صح؟ اي بس انا ما اقول هنا نفسك حبيبي. المنافسه صحيه، ترى المنافسه شيء جميل. لما تشوف لك يوتيوبرز مثلا بندريتا، كنت اتواصل مع بندريتا اقسم بالله اتذكر اول شيء الشخص هذا احلى تحيه له، والله متواضع بشكل مجنون، لدرجه انه دخل علي اتصال فروم نو وير كذا وانا قاعد اتمشى تحت البيت، جاني اتصال من السعوديه، افتح الا اشوف بندريتا قاعد يكلمني ويقول لي ما عليك من الكلام اللي قاعد ينقال بالسوشيال ميديا، الكلام هذا. قلت له حبيبي لا، يعني قصدي من الكلام اللي انت تغلط بندريتا والكلام هذا. قلت له حبيبي ما عليك، احنا يعني خلينا نكون صريحين، اغلب الناس اللي يقولون الكلام
هذا يعني مع احترامي الشديد لكم يعني عقولهم صغير ياب عقولهم صغير عقولهم صغير. فالكلام من السوشيال ميديا هذا اللي قاعد ينقال ما راح يعني يخليني اتعارك مع الاخ بندريتا. الرجل ما شاء الله ياب يعني لانه في ناس شوف في ناس ترى تحسب انه انا لو تابع دا اليوتيوبر واحب دا اليوتيوبر الباقيين استغفر الله يعني عيال كلب فاهم. يحسب انه هذا اليوتيوبر هو الاساس الباقيين خلاص فاهم انا اكرههم اروح اسبسبهم. ترى عادي انت تحب هذا اليوتيوبر تحب هذا اليوتيوبر تحب هذا انت في النهايه المستفيد انت في النهايه المستفيد انه انت اللي بتتفرج فاهم. فمره عادي مثل بيبسي كوكاكولا يا حبيبي هذا اثنين قاعد يتنافسون مع كريستيانو وميسي قاعد يتنافسون مع بعض. هذا التنافس صحي برو مع انه ميسي عم الجميع صحيح ايه يفيد الجميع يا رجل. ابل وسامسونج مع ان سامسونج صاروا زباله اخر فتره لا بعدين يجيك سبونسر بعدين تصير مشكله يا مفل. لا بس تواصلوا معي يا رجل لا بس حقيقه موضوعك انت ومندريتا انا كنت ملاحظ يعني فتره طويله كانوا اتوقع لما انت كنت قاعد تطلع ناس كثير كانوا قاعد يقولوا ابو فله قلد بندريتا مع اني انا مره ما كنت اشوف ذا الموضوع فاهم. انتوا الاثنين صراحه من اكثر الناس اللي سووا ثوره في محتوى الجيمنج وخلوه يدعس. لا حقيقي يا رجال حقيقي والله انه خليتوه انه يعني انا عن نفسي صراحه شخصيا انا ما كنت اتابع محتوى الجيمنج لفتره طويله. كنت اتابع زمان ومره كنت مندمج لين اتوقع 2015 مليت من الجيمنج كله. انا اصلا ما صرت العب في حياتي ما صرت العب مره. فاتوقع لين 2018 19 يعني وقتها عرفتك انت وبندريتا صراحه وبدأت اتابعكم صراحه. وبصراحه من افضل اليوتيوبرز اللي رجعوا الناس اسمع لما نمدح لا تسوي انك تستحي يا رجال ما اتحمل الكلام هذا ترى ما اتحمل الكلام هذا. انت ولا تمدحني ارجوك خلاص الله يصدقك. بالنسبه لابو فله يوتيوبر زبال من الاخير. لا والله بس حقيقي انتم من الناس اللي يعني اتوقع انكم دخلتوا ناس كثير لمحتوى الجيمنج انهم يجوا يتابعوا فاهم يتابعوكم انتم او يتابعوا يوتيوبرز غيركم في محتوى الجيمنج. فانا ما اشوف انه ابدا كان في تقليد في الموضوع صراحه. كل واحد كان له اسلوبه الخاص. جوابا على سؤالك اللي هو التنافسيه مثل ما قلت لك التنافسيه صحي شيء صحي بالعكس شيء جميل. انا الحمد لله يعني دائما لما اتواصل مع اليوتيوبرز بندر اتذكر اول ما كلمني في المكالمه تقريبا استمرت ساعه قلت له ان راح اوصلك وراح اتعداك بطريقه مزح يعني طبعا زين يعني اوصل له ان ابي انافسك عرفت كيف بس بشكل منافسه صحيح يعني مو اني احقد عليه ونظام ما ابيك تزداد لا وهذا لا عرفت. فيوم تعديت والحمد لله بندرته يعني الحمد لله الحين صاير اكلم منه هنودي تدري قاعد اكلم نور ستار قاعد اكلم شيع ابي اقول لا ما عليك انت مو انت حتمشي من قدامهم صدقني ايزي وتدري منو وتدري يا هنودي منو الهدف الرئيسي القوي لا تقول بيودي باي عشان لا شفا حبيبي شفا اوه ثواني شفا كم 30 مليون هذه شلون اكبر ما اعرف اكبر صانع محتوى بالشرق الاوسط شلون انا نسيت انها 30 مليون والله ما ادري انا افتكر انه كان رقمها كبير بس ما كنت ادري انه 30 مليون. هو نفس نظام بيودي باي. تعرف مشكله بيودي اكيد تعرفها مشكله بيودي باي مع القناه الاطفال يا قناه الاطفال ياب ايوه واللي تعدتهم الهنديه ياب شكلها راح يصير الله اعلم بس شكلها راح يصير دس بيني وبين شفاك. عاد تخيل هذه لو من جد صارت ربي اكشن بل والله صيغه بنت طويله ما ينفع لا اوكي الله يقلعك. انا قاعد اتخيل الشوف الان كذا على المايك واسود وابيض بالسراك. لا مستحيل اوكي يعني ما شاء الله انت معروف انك بعد ما كل توصل اي رقم تسوي عمل خيري. والله يعطيك العافيه على هذا الشيء صراحه مره يعني يشجع يوتيوبرز ثانيين انه يسوي ذا الشيء فاهم. من فين جاتك الفكره انك تسوي ذي الاعمال الخيريه بعد ما توصل عدد معين في اليوتيوب؟ والله الفكره بدت هنودي بال5 مليون. كنت قاعد اتصال ديسكورد شنو ديسكورد مع اثنين من الشباب وقاعد نفكر 5 مليون يا ربع ترى 5 مليون رقم قوي لازم فكره اسطوريه يا جماعه. الا يجي واحد شيء يقول لي حبيبي في موقع في لجنه خيريه اسمها العون المباشر. هاي لجنه معروفه بالكويت ومعروفه حتى بالشرق بالخليج. ما تسوي تبني مسجد تبرعت قال لي تبرعت امس بمسجد
واحدة توفت الله يرحمها، فما تبني مسجد. قلت له لا نبني مسجد، طول لي بالك شنو ما نبني مسجد، هدي شوي كم المسجد، واعطاني السعر. والله يا هنودي صراحة انا اول ما اعطاني السعر وكذا قلت هذا شيء مستحيل اني اسويه، بس يعني قلت شيء يعني هو شيء مشروع خيري، عرفت؟ فشيء لوجه الله، ونفس الوقت صراحة يعني الحمد لله ربي يجعلها بميزان حسناتنا، وكل واحد يشارك بهالمشروع، وميزان المتابعين كمان ان شاء الله اللي نعم شاركوا نعم فيها صراحه. والله لا يعني شيء مره حلو انك تشوف يعني احد قاعد يسوي ده الموضوع في اليوتيوب العربي، وحتى في الوطن العربي من ناحيه السوشيال ميديا، فاهم؟ انه تشجع انت يعني حتى ممكن في ناس بتسوي بس ما تقدر، عارف؟ فانهم يقدروا يشاركوا معاك في الموضوع مره شيء حلو، عارف؟ صادق. فبدت هي بال5 مليون بمسجد. واتذكر والله يا هنودي اقولها يعني، اتذكر اقسم بالله وانا قاعد امنتج المقطع، والله قاعد قدام البي سي، والله في جزئيه المسجد كانت بعد ال5 دقائق من المقطع، منتجت اول 5 دقائق كلها كانت سواليف وتحفيز، 5 دقائق بعد ال5 دقائق لقطه المسجد واتكلم عن موضوع المسجد. اقسم بالله كان ودي اني احذف اللقطه كامل، لاني كنت مره خايف، وكنت خايف على يعني كنت اقول يا حسن يمكن تنحط موقف مو حلو، يمكن ما يجيبون، يمكن ما يجيك شعور التردد هذا، يمكن ما يتبرعون، يمكن تطلع بصوره مو حلوه. تخيل شوف وين خوفي ان الناس ما تتبرع. لو ان الناس تبرعت ب1000 ريال، لو تخاف انك تتفشل عشان لو انه ما حد يتبرع. ايه مع انه لو الناس تبرعت ب100 ريال اجر يا رجل، الحمد لله. يب هو في النهايه في النهايه اجر اي احد قاعد يتبرع باي مبلغ، فاهم؟ ايوه. فانا اللي خلاني الحمد لله اني ما حذفت، مع اني انا من النوع اللي خلاص اذا جاب بالي احذف، بس دقيت على الوالده قعدت اسولف وياها قالت لي انت حمار. ليش والله قالت لي فكره قويه وحلوه واجر عظيم وما ادري شو، والله حمستني وقعدت امنتج ونزلت اللقطه، والحمد لله يا رجل اقسم بالله الليله ما انساها طول عمري. اول ما نزلت المقطع الساعه 9 بالليل او 10 بالليل ما اتذكر بالضبط. بالضبط اول ما صارت 12 بالليل المسجد تقفل كامل في ما شاء الله 3 ساعات، والحمد لله المبلغ تقريبا ولا كم كان المبلغ 7000 دينار ما يقارب 30000 ريال 30000 شنو ريال تقريبا 30000 دولار او اقل شوي. فكان شيء جميل كاول مشروع. والله مره حلو لا والله مره حلو، لا والله يعطيك العافيه. هو اتذكر بعد واسف قاطعتك، واتذكر بعد ما تقفل المسجد ب3 ساعات انا قلت شنو؟ لا حبيبي نبي اجر اكثر، احط هذا الثاني بئر ماء ارتوازي هذا اللي فلها تقريبا 35000 ريال دولار تقريبا، ويقفلونه والحمد لله بعد اسبوعين. يلا اجر زياده حبيبي. ده ما شاء الله. انت في اتوقع مسجد، اتوقع شفت صوره مسجد اسمه مسجد ابو فله ومتابعينه. هذا الاسم اللي طلع لنا والله لا ترى مره شيء حلو. انا ما بقول انه طقطق، انا قاعد اقول انه مره شيء حلو، فاهم؟ انه الناس يعني تشوف انك قاعد تسوي ذا الشيء، لا مره حلو، عارف؟ فتشجع الناس. بس ما تحس انه بعد فتره لو انك وقفت انك تسوي الاعمال الخيريه هذه، تحس الناس راح تقول اوه ابو فله تغير، ما عاد صار يسوي اعمال خيريه، اوه صار يشوف نفسه؟ شوف لانك انت عودت الناس على ذا الشيء يعني. اول سؤال، فاهم؟ فاهم عليك، فاهم. بالعكس سؤال حلو والله. يب صدق يعني انك تعود الجمهور على الشيء هذا بعدين فجأة تقطع عنه. راح يسولفون وراح يتكلمون يقولون ليش كذا ليش كذا. بالعكس يمكن يكون ان هذا الشيء يخليني اكثر ما يعني يخليني ما اوقف بالشغله هذه. يعني نفسيا ما تدري انسان ان النفس اللوامه تولي الشر، فيمكن فجاه كذا اقول انا ما ابي خلاص بقفل فكره المشاريع الخيريه، بحط فلوس بجيبي وابي استانس ما ادري شو. فيمكن هالشيء هذا يخلي كلام الناس يخليني شنو لا اسوي الشيء هذا، ارجع لا اوقف وكمل حسب مشاريعك الخيريه، مع ان النفسيه تغيرت فيمكن الله ما يتقبل الشيء هذا، بس مع هذا الستيل انا مستمر بالشيء هذا. فيمكن خيره يعني انا بس قاعد اوضح انه يمكن تكون خيره يكون خيره الشيء هذا. هو في ضغط، هو في ضغط عليك، بس انه يعني انت مستمر، يعني انه في اجر، فاهم؟ في النهايه اي نعم اجر. يب والجمهور ما بيقصر يعني. يب الجمهور ما بيقصر يعني، اجر لك وللجمهور، فاهم؟ ناس حتنبسط اكيد. لا وانا ترى والله ترى اقسم بالله مستانس يعني هنودي على الاشياء الجميله اللي قاعد اسويها. ترى شيء جدا جميل، اقسم بالله شيء جدا جميل، وانصح الناس يسوون الشيء هذا. والله يا رجل على حسب اللي عندك، يعني مثلا ما ينفع 100,000 داخل 100,000. يب صح طول لي بالك. هو على قدك، فاهم؟ كل واحد يسوي شيء على قده يعني، فاهم؟ وعلى قولة ابوي شارع صغير يوديك الكبير يعني. فحبه تتطور وتسوي اشياء اقوى.
يب يعني حتى لو انك واحد في الحقيقه مو شرط انك تصير مشهور عشان تتبرع، فاهم يعني على قدك، فاهم في الحقيقه تتبرع انه يعني شيء كويس واجر لك، فاهم اكيد. لا شيء مره حلو والله. كلمه اخيره ابو فله. الواحد يستمر بالشيء اللي يحبه. اول اسباب النجاح انك تحب الشيء اللي قاعد تسويه، وتتوكل على ربك، وربي ييسر لك امورك. وموفقين يا جماعه. خلاص شيل عني المايك يا هنودي. فل يعطيك العافيه انك كنت متواجد معنا في هذه الحلقه. الله يعافيك يا رجل، والله بالعكس يعني. حبيب اكيد كنت ضيف خفيف يعني. حبيب اي لا خفيف جدا. يلا نشوفك على خير وبس. يلا يا اخوان. حبيبي مان. حبيبي يا هنودي، شكرا على الضيافه الجميله. حبيبي، السلام عليكم. وعليكم السلام. هذا البودكاست كذا ينتهي.